نساوش الاخ ابراهيم معنا، حتى هو جرينا معنا يتريني. ابراهيم، نترينيو اليوم ولا غادي تصورنا؟ ها؟ اليوم فيك وصافي تصورت. صافي، ابراهيم راه مقصح ونكشفوا. الدراري، دعيو معاه بالشفاء. اليوم غادي غير يصورنا. الدراري، ثقوا بيا، والله احسن جو ديال l'entraînement هو بحال هذا الجو هذا، كيكون بارد، واخا تشوف البرد ولكن هاني، راه في هذا الجو هذا في الجسم ديالك كيعطي. شوف، ما كيهمش البلاصه، ما كيهمش الوقت، وما كيهمش الجو. اهم حاجة هي انك دير واحد المجهود وتمشي تريني، لان الجسم ديالك هو عبارة عن امانه خاصك تحافظ عليه. يلا الدراري، شوية د motivation، نمشيو نترينيو. الحمد لله. الدراري، كما كتشوف، خير الكلام ما قل ودل. يعني اللي بغيت نوصل لكم هو انه تقدر تخرج من النهار ديالك ربع ساعه، نص ساعه، يعني l'entraînement ما كتحتاجش البلاصه، ما كتحتاجش الوقت، وما كتحتاجش المكان ولا الجو. يعني في اي ساعة يمكن لك تريني. المشكل اللي كنطيحوا فيه هو ان الاغلبية الدراري كيعكزوا، مثلا مش كيلقاو جو بحال هكا ولا ما كيلقاوش motivation ولا شي حاجه. انت اللي خاصك دير motivation. المهم الدراري، اللي عجبو الفيديو كنتمنى انه يدعمنا ب like، commentaire، وتسناونا الحلقة الجاية.